السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعت لكم تاني مع chapter 20. I'm sorry Mr. Samuel، أنا آسفة يا مستر سامويل. طبعا وقفنا في chapter 19 لحد ما إلين جارفيلد حكت لسامويل على كل حاجة حصلت وعلى كل حاجة لها علاقة بالجريمة بتاعتها وسرقتها المجوهرات والحاجات دي كلها. نكمل بقى في chapter 20. فسامويل بيقول لها ايه go on with your story، كملي القصة بتاعتك. The evening I came to see you at your office, said Elaine. I telephoned Penny at Las Cabanas. I told Penny what I had done. قالت له يوم ما انا جيت لك بالليل بقى بعد ما مشيت من عندك، يعني اتصلت ببني في لاس كاباناز وحكيت له على اللي انا عملته. Benny told me that the red-haired man knew that we had stolen the jewelry. Benny told me that there would be no trouble if I brought the jewels back to Las Cabanas the next night. فبني قال لها ان الراجل الشعر احمر عارف ان احنا اللي سرقنا المجوهرات، ولو انت رجعت المجوهرات تاني يوم هديها لهم تاني ومش هيأذونا في حاجة ومش هيعملوا حاجة. You were stupid to trust the red-haired man, I said. فقلت لها انت غبية قوي، لو وثقت فيه او صدقتيه يبقى انت غبية قوي. قالت له I know, the girl said. I was afraid, so I asked you to meet me at Las Cabanas at midnight. قالت له انا عارفة، عشان كده طلبت منك انك تقابلني تاني يوم في لاس كاباناس. So you didn't know that Benny was dead until I told you at Las Cabanas, I said. فقلت لها يو انت ما كنتيش تعرفي ان بيني مات لما انا قلت لك في لاس كاباناس؟ قالت له no. إلين said that is why I ran away before midnight. عشان كده انا طلعت اجري قبل نص الليل. I decided not to give them the jewelry because they had killed Benny. انا قررت ان انا ما اديلهمش المجوهرات لان هم قتلوا بني. يعني هي كانت رايحه ومعاها الشنطه بتاعت المجوهرات عشان تديها لهم، بس كانت واخده صامول معاها ك آه، امان يعني او حمايه. ولما عرفت ان بني جريبي اتقتل قررت ان هي ما تديلهمش المجوهرات وطلعت تجري. You have still got the jewels then. فبني سامويل بيقول لها انت يعني المجوهرات لسه معاكي. I asked in surprise where are they. فبسألها وانا مستغرب قوي او متفاجئ فين المجوهرات. قالت له here. Elaine said and pointed to a small bag under the table. وقت مشاورة على شنطة صغيرة كده تحت الترابيزة. I reached under the table, picked up the bag and opened it. The bag was full of diamonds and jewelry. فبقول أنا مديت إيدي تحت الترابيزة، شلت الشنطة وفتحتها. الشنطة فعلا كانت مليانة مجوهرات وألماس. Just then I heard a voice and at the same time Elaine screamed. ساعتها سمعت صوت وإيلين قامت مصرخة. Give it to me, said the voice. الصوت بيقول ايه؟ اديني الشنطة دي. I looked up quickly and saw Joe standing beside me. His tall friend was right behind him. فبص لفوق لقيت جو واقف بيبصلي، واقف قدامي، وصاحبه الطويل كان واقف وراه. وزي ما احنا شايفين كده هو لسه بيفتح الشنطة ولسه رايح يتفرج على اللي فيها، لقى جو وصاحبه واقفين قدامه. فطبعا إيلين اتفاجئت واستغربت وصوتت والحاجات دي كلها. Give me the bag, said Joe once again. قال له اديني الشنطة تاني. How did you know I was here? I asked. فقلت له طب انت عرفت منين ان انا هنا؟ قال you parked your car right outside. انت راكن عربيتك قدام باب بالظبط. said Joe with a laugh. Now give me the bag. دلوقتي اديني الشنطة. I passed him the bag and I gave him the bag. فمررت له الشنطة كده زقيتها ناحيته وقمت شايلها مديها له. I jumped to my feet and hit Joe hard in the face. He tripped and fell heavily into the floor. وقمت ناطط نطة جامدة، قمت خبطه برجلي في وشه، قام ارتبك كده وقام واقع على الأرض. I moved towards the tall man who was still standing in a few feet away. وقمت متحرك ناحية الراجل الطويل اللي كان واقف على بعد عدة أقدام مني. I was about to run at him but then I stopped. كنت لسه طالع أجري عليه بس قمت واقف. The tall man had taken a gun from his pocket and the gun was pointing straight at me. الراجل كان طلع مسدس من جيبه، مسدس متصوب ناحيتي بالظبط. Right, said the tall man. Don't move or else I'll shoot you. قال له أيوة كده كويس أوي، ما تتحركش وإلا هضربك بالنار. Joe got up from the floor. Joe قام وقف من على الأرض. He still had a bag of jewelry in his hand. قام وقف من على الأرض وكانت الشنطة لسه موجودة في إيده. Together, Joe and his friend with the gun walked towards the door. Joe وصاحبه والشنطة معاهم بدأوا يتحركوا
ناحية الباب. They walked backwards ماشيين بظهرهم كده to make sure that Elaine and I didn't try to get back عشان يتأكدوا إن أنا وإيلين مش هنحاول إن احنا نرجع الشنطة تاني. As the two men reached the door I started to laugh. وهما الاتنين يعني على ما وصلوا الباب كده أنا بدأت أضحك. What are you laughing at? Shouted the man with a gun. فأقول له أنت بتضحك على إيه؟ قال له look behind you. I said بص وراك كده. Both men turned around and looked. هما الاتنين لفوا وراهم بيبصوا. In the doorway of the cafe stood Sergeant Murphy with two other policemen. لقوا واقف لهم على الباب Sergeant Murphy ومعاه كمان 2 ضباط. Sergeant Murphy jumped on the tall man with the gun and Joe ran back into the cafe. Sergeant Murphy قام ناطط على الراجل الطويل ده اللي معاه المسدس وقام ماسكه وجو طلع رجري دخل تاني الكافتيريا. I stepped forward to stop Joe and he ran straight into me. أنا وقفت عشان أوقف جو وهو قام طلع يجري عليا على طول. We both fell on the floor and the policeman ran up. احنا الاتنين وقعنا على الأرض ورجالة الشرطة جت تجري علينا. One of the policemen held Joe, the other policeman held me. واحد من ضباط الشرطة مسك جو والتاني مسكني. They are the criminals, I shouted, pointing at Joe and his friend, not me. فصامويل أما شاور له كده عليهم قال له هم دول المجرمين مش أنا، سيبوني أنا. You are all coming down to the police station, Sergeant Murphy said and looked over to Elaine Garfield. You must come too. انتوا كلكم هتيجوا معايا. سيرجنت ميرفي قام داخل قام قال لهم لا كلكم هتيجوا معايا وقام باصص على إيلين جارفيلد كده وقال لها انت كمان هتيجي معايا. It took a long time to tell Sergeant Murphy the whole story. طبعا على ما حكينا لسيرجنت ميرفي الحكاية كلها استغرقنا وقت طويل قوي. In the end he believed what Elaine and I told him. وفي النهاية صدقنا أنا وإيلين جارفيلد. The sergeant warned me not to tell him lies again and agreed to let me go free. السيرجنت ميرفي قال لي خلاص أنا هسيبك تمشي بس بشرط إنك ما تكدبش عليا تاني وإيه تقدر تمشي اتكل على الله. Elaine told Sergeant Murphy all she knew about Las Cabanas. Elaine حكت لسيرجنت ميرفي كل حاجة تعرفها عن Las Cabanas. The sergeant was very pleased to catch Joe and his friend with the jewels. وسيرجنت ميرفي كان مبسوط جدا أو كان فرحان جدا إن هو يقبضوا على جو وصاحبه والمجوهرات كمان معاهم. Sergeant Murphy agreed to let Elaine go free because she helped catch the criminals. سيرجنت ميرفي كمان وافق ان هو يسيب إيلين جارفيلد تطلع يمشيها يعني ما قبضش عليها لان هي ساعدتهم في القبض على المجرمين دول. As we were leaving the police station I asked Sergeant Murphy how he had found us in the Seventh Man Cafe. فواحنا ماشيين قلت للسيرجنت ميرفي اسألك سؤال بس انت عرفت منين مكاننا؟ قال it was very lucky really. كان من حسن الحظ said the sergeant. We went to your office to see you but you weren't there. احنا جينا لك المكتب عشان نشوفك بس انت ما كنتش موجود. As we were leaving we saw the red-haired man and his friend entering. واحنا ماشيين شفنا الراجل اللي شعره احمر ده وصاحبه هم داخلين. We waited and when they left we followed them to the cafe. استنيناهم وهم طالعين من عندك مشينا وراهم لحد ما وصلوا لهنا. Thank you very much, Sergeant, said Elaine, and thank you very much, Mr. Samuel. فإيلين جارفيلد قالت له متشكرة جدا يا سيرجنت ميرفي ومتشكرة جدا يا مستر سامويل. That's all right, I said. You are paying me $50 a day. قال لها عندك حق متشكرة. لا أنت بتدفعي لي $50 في اليوم مش عايز شكرك. قالت له I'm sorry, Mr. Samuel. Elaine said, I'm afraid I can't pay you. Now that I have given the jewels to the police, I don't have any money. ودي الصدمة الكبرى طبعا بالنسبة لصامويل. قالت له أنا آسف على دي كمان لأن أنا اديت المجوهرات للبوليس فمش هقدر أديلك فلوس ما معيش فلوس أدفع لك. I smiled and got into the old gray Chrysler and drove back to the office. I didn't say goodbye. طلعت ابتسمت كده وسكت ما اتكلمتش ما قلتش أي حاجة وطلعت ركبت عربيتي ورجعت مكتبي من غير ما أقولها حتى مع السلامة. When I got back to the office I sat down in my chair. ولما رجعت المكتب قعدت تاني على الكرسي. It's not much fun being a private eye. حتة إن الواحد يشتغل محقق خاص دي مش ممتعة خالص. You get hit on the head تتخبط على دماغك nearly killed تبقى على وشك الموت and chased by the police
والشرطة تيجي وراك and you don't always get paid، ومش دايما تقبض فلوس. وكده الحمد لله تكون خلصت قصة The Woman Who Disappeared. وزي ما قلت لكم قبل كده، اي حد محتاج اي حاجة لها علاقة بالانجليش، سواء قصة او جرامر او شعر او مسرحية او ايا كان المنهج بتاعك، ابعت لي في الكومنتس وانا ان شاء الله اصورها وانزلها لكم زي كده بالظبط. وما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، وانتظروني ان شاء الله في حاجات جاية ان شاء الله كويسة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.